الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم ناد عليا مظهر العجائب تهاجده عون لك في النواهب كل أمن وغم سينجلي بولايتك بعليا بعلي اللهم صل على محمد وآل محمد السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين يا أبا الفضل العباس علمدار حسيني يا قمر بني هاشم يا باب الحوائج يا باب الحسين يا أبا سهل يومتي لله وللرسول ولأمير المؤمنين ولحسن ولحسين بشهيد كربلاء يا ساقي عطاشي كربلاء يا سقائے سکینہ یا شباب الحسین یا حجاب
बेज़ैना या अफ़ज़ल शुहदा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद मौल मुहम्मद वाजिल फरजाल मुहम्मद अल्लाहुम्मा अज्ल वलीकल फराज अल्लाहुम्मा अज्ल वलीकल फराज अल्लाहुम्मा अज्ल वलीकल फराज अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद